ولما لا يكون شمس مصر وهو الأهلي؟ بالله عليكم، ما الذي يشرق مثله ويبدد برد الشتاء دفئاً مثله ويسكن الصدر مثله؟ الأهلي أكثر من 100 عام في حب الوطن وفي حضن الوطن، أكثر من 100 عام مرت الأسماء ومضى النجوم، وبقى هو حدوتة كل يوم. الأهلي شمس مصر وقمرها أيضاً. الحاجات اللي بنحبها، بنحبها ازاي؟ اكيد بالذكريات، ذكرى ورا التانية، فرحة ورا فرحة، بنبقى احباب وساعات يمكن بدون اسباب. اكيد مكان على شط اتعودت تقعد فيه مع اصحابك هتحبه، مدرستك، اوضتك اللي مش مترتبة، الملعب في وسط الحارة والكرة الشراب، شجرة حفرت عليها قلب وكتبت حرفين، في الناحية التانية من الشجرة أكيد فاكر كمان إنك كتبت الأهلي حديد، القلب في ناحية والأهلي في ناحية، هي دي علاقة الأحمر بمصر، لون الفرحة، لون الذكريات الحلوة اللي الأهلي دايماً فيها تقريباً زيه زي الشربات، شباك مفتوح دايماً على الأمنيات. من زمان، من يوم ما تبنى، والأهلي زي الشمس أعظم كيان، بيبدر سعادة فوق الغيطان، في الشوارع عنائيد نور، أمنية تلميذ أو شلة شقية كتبوها فوق الحيطان من 100 سنة وأكتر، لسه الحلم أخضر، لا أحمر، عمره ما كان آخره هدف ولا فوز ولا انتصار. الأهلي طول عمره دار، طول عمره اختيار، ابتسامة مشعشعة فوق الوشوش، عمرها ما في يوم عرفت طعم الانكسار. من 1907، من أيام الأسماء الكبيرة، مصطفى كامل وسعد زغلول، عبد الخالق باشا ثروت، واسماعيل سري باشا، وأمين سامي باشا، وعمر لطفي بيك، تخيلوا الأسماء دي كانت هنا، كانت بتحب الأهلي، كان حلمها أنه يكبر، إنه يبقى شباك في بلد وقتها كانت بتناضل للحرية، والشباك بقى باب كبير طول السنين مفتوح على قلعة الوطنية. بركة بركة بركات، والهدف، الله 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 الله، ولسه ولسه ولسه، والهدف يا الحرام، وفي مكان الأهلي ومصر أو مصر والأهلي، صدقني مفيش فرق، هو شمسها ونيلها ونهارها وليلها وناسها الطيبين، هو الانتصارات اللي جابها ليها من كل مكان طول السنين، هو حكاوي السهرانين، راحة وفرح التعبانين، غناوي الراديو وشاشة السيمة وصالح سليم وبيبو وكل المبدعين، كل الفنانين اللي عشانهم دوي الهتاف من 100 سنة ولسه بيزلزل في الملاعب والحارات وفي مواكب حبايبه العاشقين. عاوز تعرف الأهلي علاقته إيه بمصر؟ جرب تسأل، انزل شارع واسأل أول واحد، اسأل 10، اسأل 1000، من غير دوران، من غير لف، من غير حلف، هيشاوروا على الناحية اليمين اللي بيشاور عليها العاشقين، هيقولوا مصر هنا والأهلي معاها من سنين، مصر والأهلي واحد مش اتنين، مصر والأهلي العينين والإيدين والأذين ويا البطين.